الحمد لله، زال البأس والرهق، تنفس الصبح والأنوار تنبثق بعد المعاناة من جهد البلاء، أتى لطف اللطيف الذي في لطفه نثق، ففي العيون دموع طالما انهمرت حتى استفاضت بها الأجفان والحدق، لكن لله ألطافا مخبأة تخضر من مائها الأغصان والورق. رباه أنت القدير الواحد الأحد، رحماك يا رب منك الغيث والمدد، فارفع عن العالم الأرزاء، إن لنا في فيض لطفك ما نرجو ونعتمد، وقوي يا ربنا إيماننا فبه نجاتنا ما سوى الإيمان نعتقد. فرحة غامرة وبهجة وسعادة هامرة، والمسلمون ولله الحمد والمنة تفرح قلوبهم وتبتهج نفوسهم بمثل هذه الحلق العظيمة والدروس المباركة الكريمة، نسأل الله أن ينفع بها.